ايش قد حلوة الإنسان ينام نهاية اليوم وهو ما ظالم له ولا واحد، ولا مأذي له ولا واحد، ولا كاسر له قلب واحد أبدا. بالعكس يمكن ينام وأكو فد كذا أروح بالعالم تدعو له. مش سهل، مش سهل، مش سهل إنه أنت تقع في طريق راحة خلق الله، إنه أنت بطريق الناس مرتاحة منك.